السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيك حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير واحسن حال. بس النهارده هعمل وصفة جميلة جدا جدا وسهلة خالص. هعمل ايه؟ هعمل كفتة. دي معاي نص كيلو من اللحمة وعليهم ربع كيلو من صدور الفراخ. والله هتبقى جميلة جدا جدا، هتعجبكم. بس استنوا، انا فرمتها اول مرة وفرمتها تاني مرة، ومعاي حتة من اللي هي بتاعت الخروف برضو فرماها وركناها على جنب كده في طبق. هنحط التوابل ايه؟ هنحط بابريكا، هنحط بصل بودرة، هنحط توم بودرة، هنحط فلفل اسمر، هنحط اللهم صل على النبي جنزبيل، هنحط سنة قرفة. مش هنكتر، كل حاجة معلقة صغننة خالص عشان التوابل ما تغطيش على طعم اللحمة. كل حاجة معلقة، معايا معلقة صغننة خالص بحط بيها كل حاجة معلقة معلقة منها زي ما انتوا كده شايفين. يعني احط معلقة بابريكا، هحط معلقة توم بودرة، هحط معلقة بصل بودرة، معلقة جنزبيل، معلقة لا القرفة سنة صغننة خالص يا بنات، بس تخلي طعمها سنة صغننة خالص. الفلفل الأسمر اللي هو معلقة كبيرة، وهحط كمان رشة من السماق عندي بتخليه جميل جدا جدا. اهو زي ما انتوا كده شايفين رشة من السماق كده، حاجة بسيطة خالص بتخلي الكفتة طعمها جميل جدا جدا، او المشويات او اللحوم بتخليهم طعمه جميل جدا جدا. انا حطيت كل التوابل دي كده، وهنحط كمان ايه تاني عليهم؟ هنحط معلقتين من البقسماط. انا جايبه البقسماط وطحناه عندي ومصفيه بالمصفى، وهحط لهم بقسماط. وهحط كمان ايه تاني؟ هحط كمان كيس من البيكنج باودر اهو زي ما انتوا كده شايفين. وهحط معلقه من الملح، بس معلقه برضو صغيره عشان الكفته ما تملحش مننا. وهحط كمان 3 4 تفصاص من الثوم زي ما انتوا كده شايفين، هرسهم بالهراسه اهو. والله كان طعمها جميل، كانت حكاية طعمها حلو حلوة خالص. بس لو وصلنا لحد هنا كده في الفيديو، لو مش مشتركة عندي في القناة يا ريت تشتركوا وتنورونا وتكترونا، ولو مشتركين تدوسوا لايك. وهنحط كده بصلاية كبيرة كده، انا فرمتها. انا مكنتش هصفي المية بتاعتها يا بنات، بس قلت المية بتاعتها هصبع بيها. حطيتها في المصفى وحطيت عليها رشة ملح وقلبتها، نزلت كل الماء اللي فيها، وحطيت عليها وانا بقطع الطماطم كده بدوس على الطماطمايه بفضي قلبها في بتاع البصل. بعد كده حطيت بيضه، بعد كده هحط الحته اللي انتوا شايفينها كده. انا فرمتها بس عشان الجو حار كانت متليه فساحت زي ما انتوا كده شايفين. ده كله هنخلطه، ده كله بيزود كميه الكفته يا بنات. بصوا يا بنات، بس كده الصينيه دي صغيره هنقلبهم في حاجه كبيره. ثانيه واحده كده هنقلبهم في حاجه كبيره وهرجع لكم تاني. انا حطيتهم كده في حاجه كبيره زي ما انتوا كده شايفين، والنور قطع. وادي معلقه البقسماط لان انا طحنتها وصفيتها في الصينيه اهو. بص يا بنات كده انا بصور لكم ده كده والنور قاطع والله، على نور على نور التليفون، كشاف التليفون زي ما انتوا كده شايفين اهو. نعمل ده كله كده مع بعضيه كده. الكفته كانت جميله جدا جدا. عايزه دي مش اجباري، يعني ده اختياري. لو حابه تحطي تحتها كده، حطيت قطعت بصله كده جوانح، وقطعت كده بطاطسايه كبيره او بطاطسيتين على حسب الرغبه برده زي ما انتوا كده شايفين. والطماطمايه اللي انا قلت لكم قطعتها وخدت منها الميه بتاعتها. ده كله هنحطه كده مع بعضيه، وهنحط فلفل اخضر احمر اصفر، واحط لهم رشه ملح ورشه فلفل اسمر ورشه من البصل البودره ورشه من الثوم البودره. كل حاجه رشه كده بسيطه بسيطه، ورشه من البابريكا لان الكفته هتنزل السوائل كلها على البصل. ورشه من السماق برده بسيطه خالص زي ما انتوا كده شايفين. طعم البطاطس دي كان حكايه حكايه بنات زي ما انتوا كده شايفين. بعد كده يا بنات هدعكهم كده بايدي كلهم، الطماطم مع الفلفل مع البصل مع البطاطس، عشان كلهم يطعموا كده من بعض ويحقوا. وهفرشهم تحت الكفته قبل ما اصبح زي ما انتوا كده هتشوفوا بالشكل الجميل. طعمهم حكايه، ولا حته بطاطسايه قعدت ولا حته من الكفته قعدت، كلها كانت جميله جدا جدا ما شاء الله كده. وكانت حقيقه، والكفته كانت جميله اجمل من تحت الحاتي. تطلعها من الفرن تحط لها فحمايه كده وتغطيها بورق الفويل، بتبقى طعمها خطير خطير حكايه حكايه. بس انا ما وريتكوش وانا بحط الفحمايه دي. بعد كده بقى انا جبت اللي هو العصير الطماطم والبصل،
حطيت عليهم نقطتين من الزيت كده وسنه من البابريكا بس، وهتن بها ايدي وهعمل الكفته زي ما انت تكونوا كده شايفين اهو، على السيخ على معلقه زي ما تحبي. عايزه تعمليها كور كده اعمليها زي كفته داوود باشا كده ماشي زي ما تحبي اهو كده. بصي يا بنات اهو، لو حبيتي تشويها ما هتجحش من على السيخ ابدا ابدا ابدا، لو حبيتي تشويها يعني على الفحم. شايفين يا بنات الكفته عامله ازاي اهي جميله بسم الله ما شاء الله اهو، شايفين اهي زي العسل. هاتين كمان السيخ كده بعمل معاكم مره اهو، شايفين حاجه فاخر من الاخر، حاجه جميله جدا جدا ما شاء الله الله اكبر. بس حبيت اعملها على السيخ عشان ما تبقاش مكتومه، لا كنت بعملها على المعلقه الخشب على طول، بس ايه النور كان قاطع زي ما انتوا كنتوا شايفين كده، فما حبيتش ان انا ايه اقعد اقلب، فحبيت اعملها على السيخ قدامكم كده اهو. بصوا يا بنات اهو جميله خالص بسم الله ما شاء الله. لو حابه تشويها على الفرن كده برضه تشويها على الفحم ماشي زي ما انتوا شايفين، لا بتقع ولا بتنزل من السيخ ولا اي حاجه. بس انا حبيت اعملها وحبيت اعمل تحتها حبه الخضار دي، واعمل جنبها حبه رز، حبه رز كده بشعريه، او حبه رز بيضه زي ما تحبي، او حبه رز اصفر زي ما تحبي. بصي يا بنات صبعنا كده زي ما انتوا كده شايفين كده ملانه الصينيه دي، وجبت صينيه حطيت فيها معلقتين من السمنه دهنتها وحطيت فيها باقي الكفته. اول ما تستوي دي ودي كده هحطهم على بعضيهم ونحطهم تحت الشوايه ياخدوا وش من الشوايه زي ما انتوا كده شايفين. وباقي ميه البصل والطماطم حطيت على الكفته عشان البطاطس ما حطيتلهاش اي سوائل غيرها الحبه هي اللي زادت دي كده متصبعه الكفته بس. وجيت قافله عليها كده بالفوين كده زي ما انتوا كده شايفين، وهحطها على عين البوتاجاز الاول، مش هحطها في الفرن عشان الجو حر طبعا، على عين البوتاجاز من فوق كده. وبعد كده هسواد الحبه اللي عملتها بالسمنه زي ما انتوا كده ايه شايفين، زي ما انتوا كده شايفين. حطيتها على النار كده خدت كام غلوه، بعد كده ضفت عليها التانيين اللي هم كانوا في الصينيه بالسمنه، وحطيت عليهم السمنه كده رشيتها زي ما انتم شايفين كده، حطيتها تحت الشوايه خدت الوش الجميل التحفه دي. شايفين يا بنات الكفته والله طعمها احلى من اللي بتجيبها من بره بكتير قوي. وكمان زي ما انتم كده شايفين عليها انا خلطها لحمه حمراء على لحمه فراخ، فجميله جدا جدا بسم الله ما شاء الله. اوعوا تقولوا لي ايه العك ده، لا والله ما عك ولا حاجه. انا لقيت عندي حبه اللحمه كده في الفريزر قليله، ولقيت عندي صدر فرخه كده حلو، فضفتهم على بعض فرمتهم مع بعضهم هما الاتنين زي ما انتوا كده شايفين، وعملناهم عملوا احلى صينيه كفته زي ما انتوا كده شايفين. ولا حبيتي تشويهم برضو هتبقى جميله جدا جدا. وحته الليه دي مدياهم طعم جميل حكايه كده، ومش هيبان فيها يعني انك انت حاطه الليه ولا حاجه، لو مش لو ما بتحبوش الليه. ومفروله كده من جوه وزي العسل، بس سخنه مع الفئه بصور بايد وبعمل بايد بنتي بتقطع لي اهو بوريكم اهو. جميل جدا جدا. يا رب يعجبكم الفيديو، ولو عجبكم الفيديو ما تنسوناش بلايك واشتراك. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته، واسيبكم في رعايه الله وامنه. زي ما انتم كده شايفين يا بنات جميله جدا جدا جدا، حلوه تحفه. والسلام عليكم، جربوها.